السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد، الفيديو ديال ليكونومي مونيتير اي فينونسيير دو سيمستر 3. في هذا الفيديو إن شاء الله نكملو ليكسبليكاسيون ديال لي بارتي دو كور، اكسبليكاسيون اللي هي شوية ديتايي. دونك اليوم إن شاء الله غنشوفو لي كونتر بارتي دو لا ماس مونيتير ولا لي كونتر بارتي دو لا ماس مونيتير أو سونس لارج اللي هي M3. دونك توجور ملي كنهضرو على لا ماس مونيتير أو سونس لارج راه كنهضروا على M3 l'agrégat monétaire M3. Donc on a déjà fait plusieurs choses, on a la monnaie, le troc, les formes de la monnaie, les fonctions de la monnaie, on a aussi les propriétés de la monnaie, on a les agrégats de monnaie, on a les agrégats de placement, on a la notion de l'OPCVM, les organismes de placement collectif en valeur mobilière. اليوم ان شاء الله غنشوفوا بارتي اللي هي مهمه بزاف، سيرتو باش نقدروا نفهموا الدرس ديال لا كرياسيون مونيتير. خصنا ضروري نفهموا لي كونتر بارتي دو لا ماس مونيتير، او اوسي باش الا فهمنا مزيان لي كونتر بارتي دو لا ماس مونيتير نقدروا اننا نجينا فاسيلمون اننا ندريسيو لو بيلون ديال لي بنك والبيلون ديال البنك سنترال لا بام، حتى البيلون ديال البيلون كونسوليدي ديال لي انستيتيسيون دو ديبو. دونك on a déjà parlé de bilan consolidé. Déjà, je vais vous les bilans consolidés des institutions de dépôt. Quand on a les institutions de dépôt, بالنسبة لنا حنا les institutions de dépôt اللي غنخدموا بهم في هنا في الدرس ديالنا غناخدو غير جوج ديال les institutions de dépôt انهم كيتكونوا غير من بنك عادي او بنك سنترال. هما لي كومبوزونت اللي كاينين. دونك قلنا البيلون كونسوليدي كيكون فيه لاكتيف كيكون فيه لو باسيف. حنا غناخدو بيلون كونسوليدي اللي هو شويه غيكون سامبليفي، يعني ما غاديش نعقدو شي شويه. Donc l'actif qui confie les contreparties de la masse monétaire au sens large, qui connaît les contreparties de M3. Ou là, le passif qui confie les composantes de M3. Les composantes de M3, là, je M1, M2 ناقص M1, M3, وشنو exactement شنو هما les composantes ديالهم. هنا كيكون هاد التوتال يساوي هاد التوتال. يكونوا مساويين، يعني توتال اكتيف خاصو يساوي لنا توتال باسيف. دونك هذا ديجا هضرنا عليه لي كومبوزون دو ام 3 باش شرحنا لي زاغريغاتور موني. اليوم غنشوفوا لي كونتر بارتي دو لا ماس مونيتير، هاد كونتر بارتي دو ام 3. دونك اول حاجه نبداو بها ديفينيسيون. شنو كنعنيو بلي كونتر بارتي دو لا ماس مونيتير؟ دونك ولا لي كونتر بارتي دو ام 3. دونك لي كونتر بارتي de la masse monétaire au sens large, monétaire, représente les opérations permettant la création de la monnaie. يعني أن les contreparties de la masse monétaire ou les contreparties de M3 هما دوك les opérations اللي كيديروهم هاد les institutions de dépôt. حيت قلنا les institutions de dépôt هما secteur اللي هو الكرياتور ولا الكرياتريس دو لا موني، هو اللي كيكريي لا موني. دونك بور كريي واحد لا موني ضروري خصنا واحد لوبيراسيون، خصنا واحد l'opération qui permet la création de la monnaie. Cette opération qui permet la création de la monnaie, ou là, autrement dit, l'opération il y a l'origine ou la source de la création monétaire, on a les contreparties de la masse monétaire. Donc les contreparties de la masse monétaire, on a toutes les opérations qui diront les institutions de dépôt ou qui permet la création monétaire. Donc c'est-à-dire
les opérations qui sont à l'origine ou source de la création monétaire. المهم احنا ديجا غنهضروا ان شاء الله غنهضروا على création monétaire en détail. دونك دابا نشرح لكم سي كوا لا création monétaire، غنعطيكم غير واحد حاجه جديده باش تعرفوا ليها. دونك لا création monétaire شنو هي؟ لا création de monnaie, la création monétaire de monnaie correspond à la transformation des contreparties. يعني هاد لي contreparties اللي هما غنسموهم créance net دي contreparties après هاد لي contreparties غنسموها حنا créance. هما لي créance هما la transformation des contreparties يعني créance en moyen de paiement. En moyen de paiement par les institutions de dépôt كما شفناهم. يعني la création monétaire مثلا par exemple واحد ناخدو exemple مثلا واحد une banque accorde un crédit à une entreprise مثلا 10,000 درهم supposons. Donc هاد لي كريدي راه كيتعتبر créance pour la banque. راه créance يعني هاد لو créance هاد لا créance هذا راه كيتعتبر contrepartie de M3 de la masse monétaire. علاش؟ لأنه هاد لا بنك ملي كيعطي هاد الكريدي لهاد لونتربريز يعني هاد الاجون نو فينانسي راه كيدير لا كرياسيون مونيتير. يعني ان هاد لوبيراسيون ديال l'octroi de crédit par une banque à une entreprise, c'est une opération qui permet la création monétaire. كتزيد في لا كونتيتي دو لوما، حيت هنايا كنهضروا على واحد لا فاموز فراز اللي كتقول لك لي كريدي فون لي ديبو، لي كريدي فون لي ديبو. يعني هنا كنهضروا على لي كريدي فون دي ديبو. يعني ici راه عاد زاد لا كرياسيون مونيتير، يعني ان هاد كريدي فون لي ديبو. كاينه واحد الفاموز فراز كتقول لك لي كريدي فون لي ديبو. المهم هاد لا بارتي il est très important. لي كريدي فون لي ديبو، لي كريدي فون لي ديبو، يعني ان هاد 10,000 درهم راه كتعتبر كونتر بارتي دو لا ماس مونيتير. هاد الكريدي ديال 10,000 درهم سيتي ان كريونس يعني كونتر بارتي دو لا ماس مونيتير كي بيرمي لا كرياسيون مونيتير. المهم هادشي راه ديجا ان شاء الله نشوفوه اون ديتاي. دونك هاد لي كونتر بارتي دو لا ماس مونيتير اون ديستينغ 3 كونتر بارتي. دونك on distingue المهم لي كونتربارتي. المهم كيفاش كيتحسبوا لي كونتربارتي؟ كاين هما لي زافوار هما لي كريونس. المهم كاين لي كريونس نت سور ليكستيريور، كاين لي كريونس نت سيغ لي انستيتيون ديبو، وكاين لي كريونس سيغ لادمينستراسيون سونطرال. وكنحيدو شي حاجه. دونك اون ديستينغ اول حاجه عندنا les avoirs extérieurs nets, les avoirs extérieurs nets des institutions du dépôt ولا كيتسمى les créances nettes، كيتسمى aussi les créances nettes sur l'extérieur.
هذا contrepartie de la masse monétaire وهذا كيتسمى contrepartie extérieure. يعني une opération اللي كيديروها les institutions de dépôt soit la banque soit la banque centrale مع l'extérieur مع الخارج. وهاد les opérations permet de la création monétaire غنشوفوها en détail في chaque partie اللي غنهضروا عليها. دونك هادو les avoirs extérieurs net فيهم هادوك les avoirs officiels, les réserves de change, les têtes de participation مع des fonds monétaires internationaux, les portefeuilles doivent être émis par non-résidents, les crédits accordés aux non-résidents. هادشي كلشي داخل هنايا غنشوفهم ان شاء الله بالتفصيل. جوج عندنا les créances nettes des institutions de dépôt sur l'administration centrale. يعني des opérations اللي كيديروها مع les institutions de dépôt soit les banques ولا la banque بنك المغرب ولا la banque centrale كيديروا مع l'administration centrale. l'administration centrale دي توجور ملي كنسمعوا l'administration centrale فورسيمون كنهضروا على التريزور بيبليك. حيت التريزور بيبليك هي اللي كتمثل لا بيرسوناليتي فينانسيير دو ليتا. داكوغ لي زوبيراسيون اللي كيديروهم هاد لي انستيتيوشن ديبو مع l'administration centrale يعني سو سون دي كريونس كي بيرمي لا كرياسيون مونيتير. يعني مثلا لا بنك سنترال ولا لا بام عطا واحد الكريدي للدوله ولا شرا من عندها واحد التيتر المهم عطا واحد الكونترو بارتي. دونك هنا هذا اوبيراسيون كي بيرمي لا كرياسيون مونيتير. هادشي غنهضروا عليه باقي. عندنا اوسي ثلاثه لي كريونس نت des institutions de dépôt sur l'économie. sur l'économie يعني مع هادوك l'économie يعني مع سواء مع لي بنك بيناتهم لا با مثلا مع لي بنك ولا لي بنك مع لي زاجون نون فينانسي بحال لي زونتربريز لي ميناج اكسيتيرا. يعني ملي كيسلفوا مثلا واحد البنكه سلفت واحد الانتربريز ولا سلفت واحد الميناج. دونك هنايا راه كيوقع عندنا كرياسيون مونيتير كيما شرحت لكم دابا. دونك هادو سون دي اوبيراسيون. المهم هنا هادو اون ديستينغ هاد التخوا هادو دابا هادو ولكن كنقصوا هادو كيتزادوا هادو كيتجمعوا بور كالكيلي contrepartie de la masse monétaire totale. هذا زائد هذا زائد هذا. هنا كنديرو ديديكسيون. دونك ديديكسيون فيت دي هادو كيتنقصوا هادو اللي غنجيو دابا. ديديكسيون فيت دي كاين شي حوايج كيتنقصوا هادو كلشي كيتزادوا. شنو كنقصوا لي ressources à caractère non monétaire. les institutions de dépôt كاين دي ressources اللي هما الكاركتير ديالهم نون مونيتير كيتنقصوا بحال الكابيتال لي ريزيرف لي زونغاجمون نون مونيتير. هادشي كلشي كيتنقص. اوسي كيتنقص اوتر بوست نت. دونك هادو هما لي كونتربارتي دو لا ماس مونيتير. المهم حنا غادي نركزوا على هاد الثلاثه هادو غنشرحوهم اون ديتاي حيت هما اللي كيتعطى لكم راه كيعطى لكم في التمارين. دونك لي كونتربارتي دو لا ماس مونيتير سون لي كريونس نت sur l'extérieur sur l'administration centrale ou sur l'économie. يعني تفهموا مزيان c'est quoi les contreparties de la masse monétaire. Les contreparties de la masse monétaire ce sont les opérations qui à l'origine de la création monétaire. يعني ce sont les opérations qui permettent la création monétaire. يعني toutes les opérations qui permettent à la création monétaire. يعني مثلا extérieur اللي تسمعوا les créances nettes c'est l'extérieur les opérations اللي كيديروها les institutions de dépôt à l'extérieur et qui permettent la création monétaire ou qui sont l'origine de la création monétaire. مثلا les créances nettes sur l'administration centrale هما دوك les opérations اللي كيديروها les institutions de dépôt مع l'administration centrale يعني مع التريزور و qui permettent la création monétaire. مع l'économie les opérations اللي كيديروها les institutions de dépôt مع مثلا بعضهم ولا مع les agents non financiers qui permettent la création monétaire. دونك هذه راه تكون غير الابيزود الاول بالنسبه هذا ابيزود 1 هذا ابيزود 1. في الابيزود 2 ان شاء الله يعني الفيديو المقبل غنحاول نشرح لكم هادشي اون ديتاي
اون فوا نسالو لا بارتي تيوريك فيه غنحاولو نخدمو فيه دي زيكزيرسيس هادشي فيه شويه ديال البراتيك وغنحاولو نخدمو البيلون دو بونك البيلون ديال لا بنك بنك المغرب والبيلون ديال لي بنك العاديين دونك جيسبر انكم استفدتوا.